العربجة. الجزء الثاني، الحلقة الأولى. المتصرف بياخد منهم أغاوية القمح وبيعطيها لبيت الحبوباتي أبو العز بمسلسل حارة القبة. ولأنهم مو قادرين يحموا الرزق ويوفروا القمح للعساكر لجناب الوالي، عبده بيكتب كتاب زمرد على محمود، وحسن بيكون وكيلها لزمرد، وحسن بيبارك لها وإنه هو مبسوط لها كتير. وزمرد بتعترف لحسن إنه كانت بتحب محمود، وهو كمان ببادلها نفس المشاعر. حسن بيقلها أنا رح أحميكي على طول حتى من الخانم درية بنفسها. عبده بيطلب من حسن يرجع على الحارة وما بده يورطوا معهم بمشاكلهم. عبده بيلم حواليه كتير رجال وبيستمر بضرب المستودعات وتوزيع الحمل على الفقراء والمحتاجين، وبصير مطلوب من الوالي نفسه. وكمان كل الرجال يلي عم يشتغلوا مع عبده بيصيروا من المطلوبين يلي بده فيهم الوالي، وبيصدر بحقهم حكم الإعدام. يلا باي.